أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر سبحان الله فصل لربك وانحر سبحان الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر سبحان الله فصل لربك وانحر سبحان الله إن شانئك هو الأبتر سبحان الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان الله إن شانئك هو الأبتر صدق